افتح مشروع انا وعبو. اي مشروع حلو، خوش فكرة. شنو المشروع؟ يعني راح نفتح مطعم نبيع بيه اكل. وين راح تسووا؟ بالحديقه هيك على قدنا. اي، وانا اطبخ الاكل. يعني تعرفين تسوين اكل؟ لا، ما اعرف. لا، وين راح تسوين الاكل؟ بالجدوره غير. ليش بابا، شلون تسوين الاكل؟ ابو يعلمني. وانت تعرف تسوي اكل؟ لا. لا، شلون راح تسوين الاكل؟ بالجدوره غير. لك ماكو شو ذولا، لك شنو هاي؟ لك بابا فهمني زين. دقيقة بابا، احنا ما نبيع بس اكل. بعد راح شنو؟ نبيع ملابس همين. لك بابا، ملابس بالمطعم شلون يصير؟ لك بابا، انت ما سامع المثل شو يقول؟ الجوعان كل شيء يلبس. لا عبو، غلط، الثول خطيه، الجوعان يلبس النعسان. صحيح. يا اثول ويا ثوله، المثل يقول الجوعان كل شيء ياكل، مو كل شيء يلبس. المهم، هسه شو تنصحنا؟ ها عبو، صدق نجيب مكياج، لان سوق المكياج زين. اي صدق. مكياج وهدوم كلها بالمطعم؟ يعني انا رايي غير، اذا تسمعون رايي، هذا المطعم خلوه بس مطعم، عوف المكياج وعوف الملابس، بعدين اذا الله وفقكم عود تفتحون ذني. ايام صدق. اكو شغله كلش مهمه. شنو؟ يراد لكم عمال. ها، اجيب اخوي يلزم الاكل. خطيه، خاف ينشوي بالجدر. لا، لك بابا، قصدها يلزم الاكل، يعني يصير هو مسؤول على الاكل، يعني هو يسوي الاكل، مو لازم ينشوي. اي عبو، لا تخاف، انا اقول له يلبس جفوف حتى ما ينشوي. بس كون ثخينه. اي. ما شاء الله، يعني هذا شقد اثول، انت بعد اثول منه. اكو موضوع كلش مهم لازم تفكرون به. شنو هو؟ ترى هذا المشروع يراد فلوس، انت عندك فلوس؟ لا. لا، شلون راح تفتح المشروع؟ مو مشكلة، انا داينة. وانت عندك فلوس؟ لا، من لي. لا، شلون راح تدايني؟ اجيب من ابويا. ابوك عنده فلوس؟ لا، من لا، هو مطلوب. لا، شلون راح تجيبه من عنده؟ عمي، انا داينه. يبا، اكثر روحي. شبي؟ انا ادري، اقول لك ابوك ليش مديون؟ فتح مطعم وخسر. حلو، غير مشروع.